الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. ما شاء الله، ما شاء الله، تفضل. يا الله، هاي الثانية. اللهم صل على محمد وعلى محمد. نعمة، نعمة فضيلة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. هذا الشبك رقم 10 والخيط 18. هذا سيد البلطي والسمتية. ما شاء الله خوش صايد بلطي. هالأيام البلطي قليل، مو مثل العام أو قبل العام. يعني هاي مكانات أنا أول مرة أروح ليها، وهاي المكان قريب عن الصويرة. يعني هسه هاي البلطية قريب النص كيلو الوحدة وزنها. اخواني لا تنسون اللايك، واللي ما مشترك يشترك وياي. اي سؤال اي استفسار اني حاضر. ما شاء الله سمتية معدلة، ما شاء الله. وأحسن شيء المصاب الصف القصب.